Assalamu alaikum, marhaban بكم In this series of videos, you will learn 100 new vocabulary. You will learn every time 10 new vocabulary and how to use them in different sentences. Let's start. Jamilun, Jamilun. Beautiful. هذه الوردة جميلة جدا. هذه الوردة جميلة جدا. This rose is very beautiful. The noun has ta'marbuta, so the adjective must have ta'marbuta. الفنانه لديها صوت جميل الفنانه لديها صوت جميل The singer has a beautiful voice امضيت عطله جميله على الشاطئ امضيت عطله جميله على الشاطئ I had a beautiful vacation at the beach ذكي ذكي intelligent or smart احمد ذكي جدا في مجال الرياضيات احمد ذكي جدا في مجال الرياضيات احمد is very intelligent in the field of mathematics هذا الطفل ذكي جدا هذا الطفل ذكي جدا. This child is very intelligent. الحاسوب الذكي ينفذ العديد من المهام. الحاسوب الذكي ينفذ العديد من المهام. The smart computer can perform many tasks. كبيرٌ. كبيرٌ. Big. لدينا منزل كبير في الريف لدينا منزل كبير في الريف we have a big house in the countryside المدينه لديها مجمع تجاري كبير المدينه لديها مجمع تجاري كبير the city has a big shopping mall الفيل حيوان كبير جدا الفيل حيوان كبير جدا The elephant is very big animal صادق صادق honest لقد وعدت صديقي بان اكون صادقا معه لقد وعدت صديقي بان اكون صادقا معه i promised my friend to be honest with him يجب ان تكون صادقا مع نفسك ومع الاخرين يجب ان تكون صادقا مع نفسك ومع الاخرين you should be honest with yourself and with others صديقي المقرب صادق ومخلص فيما يقوم به صديقي المقرب صادق ومخلص فيما يقوم به my close friend is honest and loyal in everything he do سعيد سعيد happy احب رؤيه الاطفال يلعبون وهم سعداء أحب رؤية الأطفال يلعبون وهم سعداء I love seeing children playing while they are happy Here the adjective سعيد means happy in the plural form سعداء because الأطفال children is plural so the adjective follows the noun also will be plural. So the plural of سعيد جمع سعيد will be سعداء. الشخص السعيد تنعكس سعادته على الآخرين. الشخص السعيد تنعكس سعادته على الآخرين. The happy person reflects his happiness on others. أنا سعيد جدا برؤيتك. أنا سعيد جدا برؤيتك. I am very happy to see you. قوي قوي strong. الرياضي القوي يستطيع رفع أثقال ثقيلة. الرياضي القوي يستطيع رفع اثقال ثقيله The strong athlete can lift heavy weights. يجب ان تكون قويا في مواجهه التحديات في الحياه يجب ان تكون قويا في مواجهه التحديات في الحياه You should be strong in facing the challenges in life. الصداقه القويه تتحمل الصعاب الصداقه القويه تتحمل الصعاب strong friendship withstands hardships لطيف لطيف المعلم لطيف مع الطلاب المعلم لطيف مع الطلاب The teacher is kind towards the students عمل الخير يعكس شخصيه لطيفه عمل الخير يعكس شخصيه لطيفه Doing the good reflects a kind Personality. تلقيت مساعدة لطيفة من أحد الغرباء في الشارع. تلقيت مساعدة لطيفة من أحد الغرباء في الشارع. I received a kind help from a stranger on the street. محبوب. محبوب beloved هو طفل محبوب في الأسرة هو طفل محبوب في الأسرة He is a beloved child in the family. الكلب الصغير لديه شخصية محبوبة. الكلب الصغير لديه شخصية محبوبة. The small dog has beloved person personality كريم كريم generous هو رجل كريم ويساعد الفقراء هو رجل كريم ويساعد الفقراء He is a generous man and helps the poor people. The poor people. إنها عائلة كريمة في المساعدة إنها عائلة كريمة في المساعدة This family is generous in helping أعطانا هدية كريمة ولم يتوقع أي شيء بالمقابل أعطانا هدية كريمة ولم يتوقع أي شيء بالمقابل He gave us a generous gift without expecting anything in return. متفائل متفائل optimistic الشاب المتفائل يرى الحياة بمنظور إيجابي الشاب المتفائل يرى الحياة بمنظور إيجابي The optimistic young man sees life from a positive perspective. رغم التحديات، يبقى صديقي متفائلا. رغم التحديات، يبقى صديقي متفائلا. Despite the challenges, my friend always remains optimistic. بفضل نظرته المتفائلة يتغلب على الصعاب بفضل نظرته المتفائلة يتغلب على الصعاب because of his optimistic outlook on life he can overcome difficulties شكرا لكم مع السلامة